يجازيكم بخير لما ديروا لي شي حل لولدي. راه ولدي تكرفصوا عليه، راه ولدي تكرفص عليه نسيبو، تكرفص عليه تكرفص عباد الله. عاجل الملك عاجل الملك، وانا ما خصنا ناخذوا لي حقي، وراه تكرفص على ولدي، وراه تكرفص عليه، وراه هما ربعه تحاموا عليه عباد الله، وراه ولدي مكرفص وعيط عليه، عيط عليه في الليل قال لي جي عندي مع جوج الليل، خرج عنده ويتكرفص عليه هو وباه وعمو وخوه، هما ربعة الناس من الجوج هو كينزف حتى لستة تاع الصباح حتى للخمسة. جا عيط عليا عير الشيخ قال لي راه قال بنتي نزلي راه خوك مضروب وما تخافيش، منين نزلت لقيت ولدي في واحد الحالة ما نقولش لك، ودابا ولدي راه خيط لي في 20 غشت وانا جبته دابا الميريزكو، وانتوما حالة ولدي انتوما شوفوا الحبابة، انتوما شوفوا شوفوا حالة الدري. واحد السيد ولد اختي راه تعداو عليه شي ناس نسابو خرجوا ليه هما ربعة، راه تكرفصوا عليه، راه ضربوا واحد، ضربوا بالسيف، ضربوا العنقو، ضربوا رجليه وليديه، راه تكرفصوا عليه بزاف. راه حشومة هاد الشيء هذا، واش كتسيبة في البلاد؟ راه حشومة الدري راه غيدخل العملية، راه يعيش ولا يموت، راه بزاف هاد الشيء، راه الظلم في البلاد، ما عرفناش واش الدنيا ثابت ولا كاين شي حاجة، ما عرفتش أشنو هو المشكل. هاد السيد كان واخد ختو، واش بغى ينتقم من ختو ولا شناهو؟ ما تفهمش هو ختو بغى ينتقم من ختو، علاش؟ علاش هاد الشيء كامل؟ علاش؟ كاين شي حاجة؟ كاين شي حاجة؟ يخرج يهضر معاه بالتي أحسن، ماشي يديروا يتحاموا عليه ربعا يضربوا بالسيف. حيدوا لي التليفون، السيد السيد غرق، السيد نزف من الدم، دابا راه في البلوك ما عرفنا واش حي ولا ميت. وحشومة حشومة الله إلا حشومة، هاد الشيء راه عيب. هاد الناس الضروا كيتعداو علينا وكيعذبوا والدينا وكيفاريهم اصحاب قانون وخلونا حنا في العذاب والمشاكل. حنايا كنطلبوا من سيدنا يدخلنا الامن، حنا راه تعذبنا في حياتنا، راه ماشي المره ولا ماشي الاولى ولا ماشي الثانيه، راه بزاف المرات كيتعداو علينا الناس كيقتلونا. حنا بغينا الناس يديروا معنا شي حرة، السيد راه كيموت لداخل في انعاش، ما خلاو ما داروا معاه، وكل مره كنمشيو نديكلاريو وكتشدوا الدعوه كيضرقوه وكيخلونا حنايا مع بنادم في الحساب. حنا راه ما بزنازه ما والو، مشروع المسيره السيبه اللي كاينه كاينه السيبه، حنا كنطلبوا من سيدنا يدير لنا شي حاجه يصيفط لنا الامن. حنا راه تعدنا، انا راه كون مهاد المويمه، راه كون مهاد المويمه غنمشي ندوز عليهم كلهم، ولكن امي وبا ما عمرهم تبعوني شي بلاصه خايبه، راه ما غاديش نعذبهم، غنتعذب انا وهانيه.